بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع درس الاشتقاقية سنة ثانية ثانوي. نأخذ نموذج لفرض توسع أكثر. السؤال المطروح: ادرس قابلية اشتقاق الدالة f عند x صفر في كل حال. أمر أربع نماذج يا جماعة. fx ماذا تساوي x مربع ناقص 3 زائد 5 و x صفر هنا ماذا تساوي 1. fx ماذا تساوي x مكعب و x صفر يساوي 2. f x تساوي 2 x زائد 1 قسمة x زائد 1 و x صفر تساوي 2. f x تساوي جذر تربيعي 2 x زائد 1 مع x صفر تساوي 1. المطلوب هنا هو دراسة قابلية الاشتقاق. دراسة قابلية الاشتقاق يا جماعة يجب استعمال القانون تاع ليميت. هنا تذكر f قابلة للاشتقاق عند x صفر، معناه لازم تخدم لنا بقانون تاع ليميت. ليميت اش يؤول الى ماذا؟ الى صفر. النسبة ما هي؟ هي نسبة التزايد اف اكس صفر زائد اش ناقص اف اكس صفر قسمة اش. الناتجة تساوي لنا ماذا؟ اف فتحة لاكس صفر. باش تقول نتا بلي الدالة قابلة للاشتقاق لازم النتيجة تاع الليميت تكون منتهية ووحيدة. هذا لازم يكون العدد المشتق يكون هذا عدد منتهي ووحيد. هذه الدالة يا جماعة كم راح نلقاوها قابلة للاشتقاق. هنا صافا. عدم قابلية الاشتقاق نخصو لها فيديو آخر. هيا ركزي. شوف هنا المثال الأول اف دو اكس واش تساوي اكس مربع ناقص 6 اكس زائد 5 مع اكس صفر ماذا تساوي؟ تساوي 1. كي نجيو ندرسو قابلية الاشتقاق شوف معايا، تكتب القانون تاع ليميت. ليميت اش يؤول الى صفر. قلنا الفرق في ليزاف عند اش اف اكس صفر زائد اش ناقص اف اكس صفر على اش. واش تساوي؟ عاودي واش تساوي لنا؟ تساوي لنا ليميت ليميت اش تؤول الى صفر. اكس صفر تاعك انت هنا في المثال هذا واحد. اف واحد زائد اش ناقص اف واحد على اش. رقم العلاقة هذه دوك نرجعو لها. هذه العلاقة نسميوها العلاقة رقم واحد. دوك نرجعو لها. بهذا الحساب يجيك مسهل. احسب لي اف واحد زائد اش وحدها اف واحد وحدها ومن بعد نجيو نعوضو. ها يا جماعة اللي حضر معنا الخطرة اللي فاتت في رايك النتيجة المنتظرة قبل ما نحسب. قدام نلقاوها في رايك على حساب واش راح تكون الخطرة اللي فاتت. شكون اللي يتفكر واش هي المشتقة واش هو الدالة المشتقة تاع هذه؟ كنجي نشتق ما مشتقة اكس مربع هي 2 اكس. 2 اكس راني نكتبها لكم خير. النتيجة المنتظرة. النتيجة قبل ما نبدا ما نحسب ندير حسابي. النتيجة المنتظرة بدون حساب. هنا الدالة تاعنا عبارة الدالة عندنا اف دو اكس تساوي اكس مربع ناقص 6 اكس زائد 5. هذه عبارة الدالة. دالتها المشتقة اف فتحة دو اكس تساوي 2 هذه تهبط 2 اكس ما مشتقة تاع ناقص 6 اكس ناقص 6 ما مشتقة 5 صفر. نتا هنا طلبولك تدرس قابلية الاشتقاق عند الواحد. عوض الاكس بالواحد. تعوض لنا الاكس هذا بالواحد. واحد تساوي 2 في واحد ناقص 6. سما 2 ناقص 6 كم تساوي؟ تساوي ناقص 4. كون ملقاوش يا جماعة ناقص 4 كلهم غالطين. هادي ماشي محتاج تكتبها في الورقة. أنا قاعد نعاون فيك باسكو كي يمدلك مسألة أو كلشي راح تلقاها متعلق بنتيجة الليميت تغلط تدي زيرو باختصار. هاي نرجع للفرض. دوكا نحسبو اف واحد زائد اش. هاي منظمة حساب اف واحد زائد اش. واش راح ندير؟ نعوض هاي بالتفصيل اكس بي واحد زائد اش في عبارة اف دو اكس. هنا في عبارة اف دو اكس في عبارة اف دو اكس. ماذا تجد؟ هذه بكل مش بحث ما تكتبها. راك باش تستعلم برك مادامنا في البداية. روح دير واش قلت لك. اف اف قوس واش تساوي؟
تساوي قوس مربع ناقص 6 في قوس زائد 5. قلت لي نتا نعوضو الإكس هادي بواحد زائد اش. اكتب واحد زائد اش 3 مرات، بمعنى اف واحد زائد اش تساوي واحد زائد اش مربع. واحد زائد اش مربع ناقص 6 ها هي في واحد زائد اش، ومن بعد تجي زائد 5. حسب نشر عدد 3 في النشر ماذا تساوي؟ هاي الأول مربع واحد مربع زائد الثاني مربع اش مربع زائد 2 في الثاني زائد 2 اش ناقص 6 وزع هدايا من هادي ناقص 6 ناقص 6 اش. اتونسيون ناقص 6 اش زائد 5. بيان هاي رتب عندي اش مربع لي زاش عندي 2 اش ناقص 6 اش كم ناقص 4 اش. الارقام واش عندك واحد وزيد له 5 وناقص 6. معليش نكتبها لكم زايد واحد زايد 5 ناقص 6. النتيجة هذه بكل تختصر 1 و 5 6 ناقص 6 كم تساوي 0 راحت. بمعنى اف واحد زائد اش ماذا تساوي؟ تساوي اش مربع ناقص 4 اش. هاي نتيجتك صاي. اوكي زيد دركا عاود حساب احسب لي اف واحد هذا صاي. حساب اف واحد ها كيف حساب اف واحد باش محتاج تكتبها هكا بعد تصرف الفرض. عوض اكس بالواحد في عبارة اف دو اكس ماذا تجد؟ واش راح تلقى؟ هايا اف قوس ماذا يساوي؟ قوس مربع ناقص 6 في القوس زائد 5. نعوض اكس بالواحد ماذا نجدها؟ واش راح تلقى؟ حسب بين واحد مربع واحد ناقص 6 في واحد ناقص 6 زائد 5. 1 و 5 6 ناقص 6 كم تساوي 0. اف واحد تاع ماذا يساوي 0. سي بون. هاي عوض لنا شت هذه العلاقة رقم 2 مثلا وهذه العلاقة رقم 3 بتعويض العلاقة الثانية والثالثة العلاقة رقم 1 ماذا نجد؟ هاي عوض لنا واش راح تلقى؟ اف واحد زائد اش ناقص اف واحد. دوك نحط الليميت على اش. هاي ليميت اش يؤول الى 0 تساوي تعوض لي تساوي لنا ليميت اش يؤول الى 0. قلنا هادي عوضها بهادي اش مربع ناقص 4 اش. هادي ناقص اف واحد بمعنى ناقص 0 تحب ما تكتبوش ناقص 0 هذا تحب ما تكتبوش. قسمة هذا قسمة اش ناقص 0 نحي على روح كامل سي بون. هاي خرج لنا اش عام الشرط اختزل لي ليميت اش يؤول الى 0 اش في اش ناقص 4 على اش. اختزل وحط لي النتيجة كيتختزل اش مع اش. الاش اللي بقات هادي تحط في بلاصتها 0 قالك اش يؤول 0 سما هادي وحدة تختزل وحدة تعوضها بالصفر. النتيجة واش بقات لك؟ ناقص 4. هاي ناقص 4. واش قلت لي انت قبيل النتيجة اللي ننتظرو فيها حنا واش كنا ننتظرو؟ النتيجة المنتظرة ها قدام قلنا كون ملقاوش ناقص 4 حنا مغالطين. ها كاع تشوف فيها هاي ناقص 4. هذا جماعة هو اف فتحة لي واحد اف فتحة لي اكس 0 زيد هنا زيدو هنا. هادي أي هي بعد اف فتحة لي واحد ماذا نقول هنا؟ واش نقدر نقول بلي اف قالك ادرس قاعدة الاشتقاق سما جاوبني. مادام النتيجة هذه خي منتهية عدد منتهي واحد واش تقول واش راك بالنسبة لقابلة الاشتقاق؟ قابلة للاشتقاق هذا ما كان. إذا الاستنتاج هنا سما ما تحبسش في النتيجة جاوبو كيما سقساك. هو قالك ادرس قابلة الاشتقاق هي هاد الهضرة. الاستنتاج واش نقولو له؟ قال اف قابلة للاشتقاق عند اكس صفر ماذا يساوي؟ اكس صفر يساوي 1
وعددها المشتق هو الناتج السلبي. هو اف تسعة واحد يساوي ماذا؟ 4. سي بون هكاك كملت خدمتك. فاهمين يا جماعة؟ ها خدمة متقونة، اللي ما فهمش يعاود الفيديو برك مرة وزوج يفهم بإذن الله. زدنا مثال آخر. ها المثال هذا صعب من هذا. نقولك الصعوبة فيه، الصعوبة في النشر تاع المتطابقة، النشر. هاي المثال الثاني، هنا لازم تكثروا من الأمثلة باش تعلموا. المثال الثاني اف دو اكس واش تساوي اكس مكعب و اكس صفر تاعنا واش تساوي 2. هاي قابلية دراسة، قابلية اشتقاق اف عند اكس صفر ماذا تساوي 2. هاي يا جماعة نفس الشيء. ها واش نقول؟ ليميت اش يؤول إلى صفر اف اكس صفر زائد اش ناقص اف اكس صفر قسمة اش تساوي ليميت تام اش يؤول إلى صفر، عندي اف 2 زائد اش ناقص اف بلي 2 على اش اكس صفر تاعي أو يساوي 2. صح. واش تساوي لنا؟ ها يا جماعة كي تعوض والله نرقمو هذه العلاقة ومن بعد نعاودو نرجعو لها كيما درنا قبيل حتى تعلمو مليح. ها كي نرقموها حبس دقيقة. عطينا النتيجة تشوف المنتظرة دون حساب، نخدمو بنفس الطريقة تاع قبيل. النتيجة المنتظرة دون حساب نديرو حسابنا، كي تغلط غير ممكن لا تكمل. هاي اف اكس اللي بدولنا في النموذج هذا اكس مكعب، ما هي دالتها المشتقة؟ اشتق ها عبارة الدالة مشتقة 3 تهبط، هي 3 اكس مربع. هذا يهبط ومن بعد يعود الرقم اللي تحسب. وشو اكس صفر اللي مدولك لهنا 2 عوض الاكس ب2 معناتها تخرج 3 في 2 مربع. 2 مربع 4 في 3 كم تساوي 12. بمعنى هنا كون ما نلقاوش 12 حنا غالطين. ها يا جماعة هايا حساب واش نحسبو دركا؟ نحسبو اف2 زائد اش. هاي نفس الطريقة، عوض اكس ب 2 زائد اش في عبارة اف دو اكس ساجد. هنا تبدل الخدمة، هنا تتبدل الخدمة. ركز معايا مليح هنا مكيكولش. هاهي اف لدينا اف دو اكس يساوي اكس مكعب. هاي عوض لي اكس ب 2 زائد اش، اف 2 زائد اش تساوي 2 زائد اش الكل مكعب. او هنا المشكل، هنا اللي غلطوا الولاد في النشر. كي نقول 2 زائد اش مكعب يا جماعة، او ما تقولش الاول مكعب زائد الثاني مكعب زائد 2 في اللوف الثاني ولا زائد 3 في اللوف الثاني. باش هذا هو القانون، كاين طريقتين لهنا. هاي هذه واش تساوي؟ هنا اللي ما يعرفش القانون تقدر تكتب هكا 2 زائد اش مربع في 2 زائد اش. خيط قوس مربع في القوس يساوي قوس مكعب، ونشرب عقلك بالعقل. هاي واش تساوي؟ اف 2 زائد اش تساوي لنا عندي 2 مربع زائد اش مربع زائد 2 في اللوف الثاني بمعنى زائد 4 اش مضروبة في 2 زائد اش. فوالا واش تساوي لنا؟ تساوي هاي 4 زائد اش مربع زائد 4 اش في 2 زائد اش. نشر القوس هذه كامل الكبيرة، القوس الكبيرة نشرها على 2 وزيد هي بعد نشرها بالاش باه مطولش في النشر. بمعنى هادو بكل ضربهم في 2 باه مطولش. 8 زائد 2 اش مربع زائد 8 اش، هادي صاي. زيد هادو بكل ضربهم في الاش وتخلصت. زائد 4 اش زائد اش مكعب زائد 4 اش مربع. طرا بيان. هيا عدل اكبر اس اش مكعب لي زاش مربع قدا كاين 2 اش مربع و 4 اش مربع، عندي 6 اش مربع. بيان الاش عندي 8 اش 4 اش فيها 12 اش وعندي زائد 8 هاي نتيجتك.
هاي النتيجة سهلة. سي بون. شوفوا معايا هنا يا جماعة، اللي يكون حافظ القانون قادر تلقى النتيجة هذه بالقانون تاع أ زائد بي مكعب. طريقة ثانية، هاي تسمى وظف القانون أ زائد بي مكعب. هذا واش يساوي؟ سي بون. أ زائد بي مكعب يا جماعة، شوف كتثبت القانون بلا فضا. نكتبو بالكتابة يبان أ زائد بي مكعب بلا فضا. شحال المعاملات؟ واحد. شحال على هادو برك؟ ثلاثة واحد. سي بون. ونشر الأ بالفرنسي هكا، اون فرونسي يعني بدا من مكعب وهبط حتى تخلص. الأ بالفرنسي تقول أ مكعب، ومن بعد أ مربع، ومن بعد السواعد يعني السواعد. هنا الصفر يتخسر عن الصفر تساوي واحد منكتبهاش، خلص الأ. زيد نشر لي البي بالعربية بنفس الطريقة، بداها من اليمنى يعني بي مكعب، من بعد هنا بي مربع، من بعد هنا بي اسود، وهنا ما كانش وحط بيناتهم زايد بطريقة مماثلة. نروح ننشرو هذه بنفس الطريقة، دوك تلقى هذه طول. إذا عندي 2 زائد أش مكعب. ركز، 1 3 1. ونشر لي تشوف 2 حتى تخلص اون فرونسي. 2 مكعب، 2 مربع، 2 خلص 2. زيد نشر لنا الاش بالعربية يعني من اليمنى، اش مكعب، اش مربع، اش. حط بيناتهم زايد، دوك تلقى نفس النتيجة. هاي عدل منا اش مكعب. هاي زيد قد عندك الاش مربع كاين 6، 3 في 2 6 اش مربع، 3 في 4 12 اش، و 2 مكعب هي 8. هاي نفس النتيجة يا جماعة، كيما تخدم صحيح. هاي نفس النتيجة تنشر سالك بي. قارن ما بين هادي وهادي هي بعد هي صح. اوكي زيد احسب لنا دركا اف الاثنين. ما خلصت ما تنساش كون ما تلقاش 12 غلط. احسب لنا حساب اف الاثنين. ها يا جماعة عوض اكس اثنين في عبارة اف دي اكس، في عبارة اف دي اكس. صافيش بالديتاي باش ما تتعلموا نعودو هاد الكتيبة ما نكتبوهاش. اف لي 2 تساوي 2 مكعب، 2 في 2 في 2 8 تساوي 8. صاي. شوفوا يا جماعة، مادام هنا هادي خرجت 8 لازم تخرج تنسى في عبارة النشر تخرج لك 8. باه كاع كيدير الفرق لازم تختصر العدد علاه باش تقدر تختزل. لكن ما لقيتش تسمى غلط في الحساب، غلط في الحساب. هايا بالتعويض في العلاقة واحد، هاي كانت مكتوبة هنا اللي محيتها اللي هي اف واش قلنا؟ اكس صفر زائد اش ناقص اف اكس صفر على اش ماذا تساوي؟ واش تساوي لي؟ معليش نعاودو نكتبوها، هي 2 زائد اش مكعب ناقص 2 نكتبوها كيما كانت خير، اف 2 زائد اش ناقص اف 2 على اش. راني عاود كتبتها باسكو خاصيتها صح. ما تنساوش النتيجة المنتظرة قلنا تخرج 12. هاهي مدى نجد ماذا نجد؟ اف اكس صفر زائد اش ناقص اف اكس صفر قسمة اش تساوي. هاي عوض لنا اف 2 زائد اش. هاي هنا عندك واش تساوي لنا؟ تساوي لنا اش مكعب
زائد 6 اش مربع زائد 12 اش زائد 8. زائد 8. خلينا نقصوا لها اف اكس صفر. اف اكس صفر كيخرج لنا 8 بعد. 8 ناقص 8 على اش. الناتجة ماذا تساوي؟ حط ليميت اش يؤول صفر. ليميت اش يؤول صفر. هنا ثاني كيف ليميت اش يؤول صفر. ليميت اش يؤول صفر. ها واش راح نلقى؟ ليميت اش يؤول صفر. عندنا اش مكعب زائد 6 اش مربع زائد 12 اش على اش تساوي لنا ليميت اش يؤول الى صفر. خرج لنا الاش على المشترك قلنا خلينا نختزلو في الاخر. اش في اش مكعب زائد 6 اش مربع عفوا زائد 6 اش زائد 12. ها قسمة اش سي بون. اختزل الاش متنساش تكون نشط. اش راه تسمى اش. ماذا نجد؟ اش راح نلقى؟ تلقى ليميت اش يؤول الى صفر اش مربع زائد 6 اش زائد 12. دوكا هذا يؤول صفر وهذا يؤول صفر. تسمى النتيجة كم تساوي 12. 12 هذه يا جماعة واش هي اف فتحة ل اكس صفر. واش هو اكس صفر في المثال هذا؟ هو 2. اف فتحة ل 2. واش رايك؟ النتيجة منتهية واحدة. ماذا نقول هنا؟ الاستنتاج ماذا نقول هنا؟ اف قابلة للاشتقاق عند اكس صفر يساوي 2 عند اكس صفر يساوي 2 وعددها المشتق هو هذا مكان. وعددها المشتق هو النتيجة تاع الليميت. وعددها المشتق هو 12 اف فتحة ل 2 ماذا يساوي 12 والنتيجة منتظرة. هذه دونك ثبتوا المعلومات. نلتقي الحصة القادمة إن شاء الله مع دالة ناطقة ودالة جذرية. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.